مكمه عسر عدي تبهر تلو وجرات تبهر تلو وقابة تقرأي تبهر له عدل عساد عدل ويزرو عد زويت عد تقابلو حاور ناستي نازي دباب نازي ماقر نازي حابن عد السحاور نقم اي حجر جبا نولستي يا لالي وجرت عد خعد بعلي وجرت عد خعد لعبيتي وجرت عد خعد كيتي وجرت عد خعد ودستي وجرت عد خعد سيمتي طيا واتقرا ويا طيا واتقرا ويا فاتم لك الخاوي طيا انا خاني مخاني دعلي ودك زوا فرقي علي حتى يا تقرا خلتي مخاني انا دبت لفظ قال نعميه قرامي اللي دوريه وجرت له المسكه حفتيه يا انا يا انا يا ودمها الوعي طيا وابرك سعارك يا بدل طيا قال كذا انا وي عاد سما قريه عنا درا يا ريم عاد سما قريه عنا ما خنين عنا ما جرن عنا جرجريه ولا دخل ورور تعريه يا انا يا انا انا يرك طير يا طير هاي بدك متي ومرتلك يا قول عندك خلل انا معوي انا يا وردك ورا خلت تول علي عقبك خد عقبه والوالي وركايدك خد وركاي شرار فر عينه فر يغل عندك رايد اخر يلف اللي يسد في الدم يقول له يا لا يا لا أنا يا إخواني أقوم يا داقر قد ياكل اللاسي قوم يا داقر قد ياكل اللاسي كذا ما رعوا لدعس كنس لاسي بربا تقرأ لسا أنت كنس لاسي سواء تقرأ لبن معاد كنس بسي أين لبن زي حمل بخام وخاني هدو تقرأ لي سلام دلاء ممكن خاني يكون حمل يجيب العفا مالي يا لا يا صنع لك خليل علي لقيتي وجرت عد عبيتي يا عد غايح لك خليل علي بصحافتي قرماهم لا يدفع قرما اطلع وجرت عد لعبيتي وجرت عد كيتي وجرت عد لقوتي قرما خاطر لا يدفع قرما طلبت ليتي وجرت عد سيدتي يا طيب جرت ايوه يا عليك بالله طيب
وجرت عادق عاد تنتن لا يعاد باللي صوت يبدا كيف خاوي تايا وجرت تايا يا قربا خالد الفرق ما طلبت ليتي حوت الغلط مخدر تبلحتي مسمر حد ندخل على تيقتي وجرت عدي حد كيتي وجرت عدي حد حبيتي وجرت عدي حد سيبتي يا طيب قرما خالد فرق قرما ظلمات ليتين درت على حد حبيتين ولا طيب تصلم واي واي استي جوا من اللي استخاور استي اجاوتني عيسى عد وجه راسي عارف انك رسول الله يسعد كل وجه